هذا اليوم جميل معاي ومعاكم يا اخوانا صباح مدني. okay، معلمتنا الغنى الاصلية بيت مدني، الطرب الغنى الجميل. okay، صباح مدني، تفضلي، ملكة الضربات في السودان. okay، صبوحة، كيف اخبارك؟ جاية مسرحة شعرك، جاهزة؟ ما عامة يعني زي العارف علم كل خلق. عارفين نفسهم كلهم مش؟ انا احكي، تفضلي معايا الحمر بتاعتي. okay. بالراحة بعد الكلام. سواقة بالراحة مش؟ طبعا انا معروف عني انا زول سريع جدا عشان تسريحه سواقتي مريحه. okay. الله. okay، طبعا ضيفه جميلة عزيزه على قلبي، okay جدا، اخوة الاخوان، okay، زي ما بيقولوا الفنانة الجميلة صباح مدني. okay صباح، طبعا انا حاتحرك بالعربية بتاعتي الفولكس واجن دي، okay، او ال GMC الهواء الرباني. طبعا ما حشغل لك المكيف بتاع العربية لانه التكييف رباني. كويس، لكن سوق بالراحة بس. اسوق بالراحة مش؟ طبعا حنتحرك من هنا نمشي مدني، تحكي لنا انت نشأتك كانت كيف في مدني وطفولتك، وبطاقه تعريفية كده للجمهور. okay، وريهم صباح دي منو ومدني وين في مدني وكده. أنا من مدني، مواليد دردك بتاع موسى، الأسرة الفنية أصلا. من قمت كده يعني بحب الغنى مع الدورات المدرسية في المدرسة في الصباح. wow، من انت صغيرة من الدورات نعومة المدرسية. الاظافر انت بتحبي الغنى. التمثيل كمان بمثل. okay. وكنت بغني كله ما شاء الله. يعني كل يعني لما- اكتشفتي نفسك في المدرسة وكده. ايوه، كنت بمثل اصلا الغنى ده، بعد شوية قلبت غنى. والله شكلك ممثلة يا صباح. okay، ممكن تكوني بطلة في هوليوود مع بيضيل. صبوحه كده مبدئيا كده خش لنا طوالي باغنية كده. okay، خلي الجمهور يتحمس طوالي، ادينا حاجة كده. okay. اغنية كيف؟ حقتنا احنا كده ودنيتنا ولا حاجة تانية؟ كده. okay، رقص لي عربيتي دي دايرة يا تهزأ. سيدي، رقصه براك قاعد ترقص. الناس بقت ما زي زمان، الناس بقت ما زي زمان، التقول على زعلك ضمان تلقاه يتغير كمان، الناس بقت ما زي زمان. يا سلام، فعلا. لأن والله الناس انت ما زي عارفه زمان. الناس بقت ما زي زمان بالمناسبة. okay، الناس بقت اقعب من زمان. شديد. صباح، انت مشهورة جدا طبعا بانك انت بالمناسبة زي انصاف مدني، بتقولي الكلام توشك ولا بتلفي ولا بتدوري، والفي قلبك في لسانك. okay، طبعا عندك فيديو كده انا لقيته لافي، قالوا انت علمتي ايمان الشريف الغنى وعمل ضجه. قالوا طيب لو انت علمتي ايمان الشريف الغنى، هسه يعني ايمان يعني بقت تغني في اغاني واغاني وين وانت ما غنيتي في اغاني واغاني، يعني سر الغنى انت فعليا علمتيها الغنى ولا الكلام ده شنو لافي ده؟ انا ما حاجة تخليني انا اصلا اكذب او اكذب في حاجة. يعني موضوع حقيقة؟ مع مدني فيه، المدني بتشهد اذا انا كذبت ولا اذا انا ما عملت الحاجة دي جد جد. مدني بتشهد، تاريخ في مدني كله، اذا تاريخي اذا تاريخ غيري في مدني مذكور. تمام. تاني حاجة، ربنا يزيدها ويديها اكتر واكتر، وكمان هي اتجهت لحاجة تانية وانا اتجهت لحاجة تانية. انا في عالم الضربة، كانت هي بتغني زي كده الضربة، فاتجهت ايمان للعالم الشريف كان بتغني ضربه؟ ايوه، فاتجهت للعالم الثاني اللي هي خشت عالم ثاني، فانا في عالمي يعني. يعني ايمان بدات بالغنى بتاع الضربات ده. غنانا العادي ده كنا بنغني. الغنى العادي بتاعكم أيوة. ده من خلته بقت تغني الغنى الثاني. ايوه، وربنا يزيدها ويحفظها ويديها زيادة الله يديها كمان. الصحة ربنا والعافية. يدينا احنا ذاتنا نخش اغاني واغاني، ما في مشكلة. يا سلام يا سلام، انت خشيت عربيتي خلاص، حاولتك اغاني واغاني. لا بس بالراحة ما تكون الكلاكله. والله يا صباح انت زوله ظريفة جدا. okay طيب يا صباح، يعني مواقف طبعا في الحفلات تحصل لكم مواقف كده مرات عجيبة جدا، يعني كده احكي لنا موقف كده ما لطيف مر بك او موقف صعب كده وانت بتغني حصل لك في ال stage في المسرح كده. okay. والله يا اخي مواقف كثيرة ما حصل مرت بينا في مدني، مرت بينا هنا من جينا البلد دي. يعني في مدني ما عندنا مواقف زي دي، يعني احنا عندنا هناك الفنان ايا كان بنحترمه. في مدني. ايوه يعني. قال لك ناس مدني لو ما صفقوا لك معناتها ما فنان، هاي المعلومة دي صحيحه؟ اكيد طبعا، ود اللمين مننا، وردي مننا، من ما مننا نحن، ما في زول ما مننا، محمود مننا، يعني احنا محمود منكم؟ مننا. wow. يعني احنا الفن ده لما بنقول مدني كفر وتر، لاعب الكورة مننا، الفنان الكبير مننا، اي زول. لكن يعني بالغت في محمود عبد العزيز منكم دي. ليه ما مننا؟ حلة محمود الجديدة مدني. ايوه، عندنا عند اولاده من وين؟ اول مرة انا اعرفها انه اولاده منكم، لكن ما من مدني محمود. خلاص مننا في النهاية، بقى مننا ولا ما مننا؟ انت هسه لو جيتنا وجبت مننا الناس وبقيت ولا يعني جبنا اولاد ما مننا؟ لا نفسي طبعا الناس مدني. طوالي والله يعني مبالغة. عندك أي اول مرة في مشكلة. برنامجي. okay. فما. الموقف المر بي هنا فرق. يعني انت بتجي فنان لا بيقيموا الزول اللي عنده اسم. احنا هناك ما عندنا زول انت عندك اسم معناتها مقيم، لا انت اسم ما عندك اسم جيت خاش كده حفلة الناس بتقيمك انت فنان، لو ما فنان ما كان اصلا انت خشيت محل الفنان. طبعا طبعا. يلا هنا لا، مم. انت فنان حسن تسريحه، فنان عنده اسم. انا جيت والكلام ده حلقوم اصلا انا بس لغاية انا ما عارفه. طيب حنجرة. انت الغنى في السودان بالنسبة للفنان هل هو بنات وجكسي وكده ولمات وشلاليات ولا صوت؟ والله يا شايفه هنا اها جكسي وبنات، ما صوت يعني؟ ما شايفه لي فيها صوت كثير هنا قاعد تنبح ساي، ما شايفه لا غنى. والله كده البيبح ممكن تقولي ناس البيبح. والله انا ما بقول اسماء، بعدهم بطريقتهم يفرزوا. كده ما قلتي زوله صريحه وبتقولي حاجاتك كده. لا ما في فنانين كتار بيغنوا شيء يعني ميديا في فنانين عندهم حلقوم بيغنوا ما لاقي لنا ذاتهم ميديا يتكلموا فيها، فانا ما بحدد اقول لك فلان ولا علتكان. يعني في ناس مظلومين اعلاميا اعلاميا في ناس مثلا اعلاميا ظاهرين لكن هم اساسا ما عندهم ولا شيء ولا حاجة، ما في اي صوت. كده يقول لي منهم واحد انت انا ما قاعد اغني لكن انا ممثل. ممثل برضه انت، في ممثلين احسن منك. حي لا تخافي يا صباح، ما قلتي انت جريئة. انا ما قاعد اخاف على فكرة. ولا قاعد اختشي من زول. لكن انا ما بحدد انه يا فلان انت اللي ما بتعرف، بعد ده يجي زول هو وفهمه وفهمه. والناس اللي بتشاهد بتعرف منو اللي بيعرف يغني واللي ما بيعرف يغني. صباح انت الغنى بتاعكم اللي ظاهر بتاع الضربات ده يعني بتألفوه وين؟ يعني مثلا في زول استضفته قال لي احنا مثلا بنكون قاعدين في قاعدة بتاع جبنه كده، okay مثلا واحد يقوم يجي يضربني يقول لي هي دي مالها؟ ما اعرف، الثاني يقوم يقول له وروها، الثاني يقوم يقول له اشفطها، الثاني يقول له مثلا ابرمها، okay بيقوموا يجمعوا الكلام ده بيبقى اغنية، هل صحيح الكلام ده ولا انتوا الكلام ده بتجيبوه من وين؟ لا لا، حاجات عايشينها في الواقع. يعني هسه انت هي دي مالها؟ دي اغنية بتحكي عن مشكلة، يعني عن زول احتمال بتتكلم عني عن هي دي مالها؟ وروها لو ما عارفه حقيقة روحها. يعني انت يعني ده غنى ولا ده لا غنية. يعني انا الليلة هسي نحن غنانا اللي بيقولوا انه غنى ضارب وغنى مشنو، غنى في الحياة عايشينه. يعني هسي الناس يعني بيحكي عن شريحة معينة. ايوه الناس بقت ما زي زمان، فعلا الناس اتغيرت. عندك الغنية بتاعت الشلب عادي، الشلب ده حاجة مرين بها الليلة راجلك شلبته فلانه عرسته ده شنو؟ انت موضوع الشلب ده شنو في السودان ده؟ ما حاجة واقعية. انا متزوجة الليلة راجلي تجيني واحدة تشيل راجلي ده بقول عليه شنو؟ شلب. نحن يعني السودانيين خلاص انت معناتها راجلك ده ما حافظت عليه، okay ما اهتميتي به عشان كده شايف مرة ما في غير. حاجة اسمها ما حافظتها وما سويت. الراجل ده عامل شيء زي شنو؟ يعني اقول لك زي ايه، الراجل زي الكلب زي الشافع لو مدت له حلاوة حاجة بيجري. ما مسألة انك انت ما قادر تمسك راجلك ولا ما قادرة تمسكي الراجل، الراجل ده ما مسألة ما تمسكي. ممكن الراجل ده تكون شفت اصابعك العشر ديل مولعان شمس وبعد الشمع ده كله يمشي يعرس، وين المشكلة؟ ما هم محللين الاربعة ما فيش كلام في الموضوع. لكن الاشكالية في انه كلامنا اللي احنا بنقوله انه حقيقي. يعني انا افتكر انه الغنى بتاع الضربات ده هو يعني بجد بيتكلم عن شريحة معينة في المجتمع، مش ولا بيتكلم عن كل المجتمع؟ المجتمع عامة اي حاجة بنغنيها. لكن يا صباح بقى تلقوا انتقادات يقوموا يقول لكم يا اخوانا ده شنو الغنى الهابط وانت لو ما انتقدتها انت والكلمات فاشل. الركيكه دي وين الحقيبة؟ وين الاغاني اللي فيها كلمات وفيها معاني؟ ما قاعد تلقوا نقد زي ده، بتتقبلوا النقد ده؟ لا انا بتقبل اي حاجة، انا بغني انا اللي قدامك دي في مدني، اي زول بيشاهد قلت لك الحلقة دي، يعني انا ما قاعد تقول انا صريحه صح، اي زول في مدني عارفني انا غنى حقيبة، بغني الريقي، بغني سامبا، بغني اي حاجة تخطر لك. لك. اساسا سمينا حاجة الحقيبة كده بعيدا عن عالم الضربات والكونات، حاجة كده حقيبة طربيه كده، okay عربيتي ذاتها قديمة كده شغالين حاجة حقيبة قديمة. دلال تزورني مرة انا يا حنان تزورني مرة، يوم قالوا لك قالوا ما عليك قالوا جافي أنا راضية بك يا بلال تزورني مرة، بلال تزورني مرة أنا يا حنان تزورني مرة. يا سلام. طيب انت مهندمه كويسة في الحقيبة مالك؟ مش أي زول عنده ميول بميل له. انت بس بتميلي للضربات؟ لا مش للضربات، لانه الغنى بيلمسك انت يعني حاجة لو ما لمستك بتقدر تعملها؟ لا. اكل لو انت ما بتحبه حتجبر نفسك عليه. لا ما باكله. طيب تمام. الغنى اللي انا بغنيه فيه رسالة برضه، فيه رسالة وفيه حاجات بوريك ان الدنيا دي ماشية بقت كيف. يعني انا غنيت تزعه طويلة دي حاجة كانت حصلت لنا في السودان ما جبتها من عندي، كان في خطف وفي موت بسبب تليفون. يعني برضه الحاجة دي انا لما غنيتها كيف؟ إذا طويلة كيف كده دي بتقول شنو دي؟ ليش اشتهرت بقى؟ المفروض تكون عارفها. إذا طويلة انتوا السبب؟ لا بتقول كده. انا ما بنوم الليلة، قلبي شالوا تسعة طويلة. طويلة، أيوة طبعاً. خطفوا الطويل الاخضر تيريري، لقاني ماشية بتقدر، خطفوا خطفة بالموتر تقول طيارة هليكوبتر. ما انت مسافة تعاين يمين وشمال تلقى ما في. فعلا لما يخطفوا بيجروا زي الهليكوبتر. بس تمام، يلا انا دي كلمات منو دي الهليكوبتر دي؟ والله الاغنية دي يا اخي انا مشكورة من هنا نضال الجنيد، والله ما هي حاجة عشناها. يبقى هسه الاغنية دي غنيتها لك انت ما عايشه. يا اخوانا بجد الغنى ده يعني يلا ما بجد بيعبر عن واقع، لكن طريقته يمكن بس تكون ما بتعجب ناس، لكن هو فعليا واي جيل عنده جيله. حاصل. لا، okay. في اي جيل عنده جيله. وبالمناسبة الجيل القايم ده بيحب الغنى بتاع الضربات وبيحب الراب. صح. الغنى الثاني ده بقى في خطر، okay، مبالغه. هو ما بقى في خطر. هو شغال. لكن اي حاجة عندها جيله. زمان في عش الفلاتي، عش الفلاتي هسه جيله قاعد. لا. بيجي غيرك جيله، هسه انا جيلي برضه مش انا حيجي غيري. wow، صباح الحقيقة يبين فيك انك زوله يعني بجد صريحه في قلبك في لسانك. صبوح، انت تربيه بتاعت حبوبات ولا تربيه امك وابوك؟ حبوبات والله العظيم، شفت عشان كده لساني كده. يعني تخشي المطبخ تعملي اكلك براكي؟ عادي، بنظف وبقش وبعمل السبعة وزمت. بتعملي ملاح ما ام بتقول كرارة؟ فنانة. ام كرارة بتعملي؟ لا لا، ما بعرف له والله صراحة كده. بعرف ملاح الخضرة، ملاح الويكه، الباميه، الرجله، حاجات زي دي يعني. حاجات زي دي مش؟ المرس ده مرة كده جربته ما ظبط معي. المرس؟ المرس ده شنو؟ ملاح طبعا مبالغه، امي بتعمله الله يرحمه ويغفر لها. الله يرحمه. مبالغه، ملاح كده طعم رهيب. طعم المرس. والكول، بعمل كول برضه. كول يا اخوان. عشان يكفينا شر العين. ملاح الكول بيكفينا شر العين، مبالغه. okay صباح، طيب لو سالتك من الغاز قلت لك مثلا سيفي سليته عرب الشرق والغرب غلبهم يدخلوه في بيته، ده شنو ده؟ والله ده ما بعرفه. ما عارف تربية حبوبات يا صباح. والله تربية حبوبات، لكن ما قاعدة. او على الاسلوب. انت من قبل قررت تدقش وخشيت فينا حاجات كثيرة، عشان كده بقيت ما عرفت ده شنو؟ ابدا. ده طلع البهيمة لما تحلبي منها اللبن وينزل وما بيرجع تاني لبيته، okay؟ الشخب، اسمه الشخب، okay؟ ايوه. طيب قطع البحر، okay، بلا عظم ظهر، ده شنو؟ فكري صبوحة فكري. قطع شنو؟ قطع البحر بلا عظم ظهر، ده شنو؟ ده انت والله صدق، ولا غيرك، ما في زول بيعمل عمل ده غيرك يا لا اخي. صباح. بيقطع البحر وما عنده ظهر. فكري سرح شعرك فكري. يا اخي والله انت عارف الشعب انا عملته مخصوص لك، شفت لانك جنك بفرشتك دي الجرجر، قلت عشان تجي مناسبة معاك. انت جيت مسرح، كان مسرح عشان اسرح لك. لا لا لا، كويسة كده، هسه انا كويسة، عملت لك مخصوص. القطع البحر بلا عظم ظهر ده الصوت يا صباح، لما تكوركي لزول بهناك hey you بيقطع الصوت بدون عظم، بلا عظم ظهر، okay؟ انت قاعد تمساح. والله كنت قاعدة تمساح، ده انا اقول لك امر قاعدة تمساح. التماسيح قاعدين في خلاص. السوق بالمناسبة. والله يا امر قاعدة تمساح، قربت اقول لك كده، لكن خلاص الحمد لله نجيت منها. صباح، تحدي سرعة، دايرك تقولي بمبر مريم رمى مريم رمية بسرعة 20 مرة. بمبر مريم، لا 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 لا، انا ابوي كان شفت اللحنايه دي بنلعبها عديل، تحدي عديل، بفشل عديل. بمبر مريم مريم مع سرعة ما بيجي. بمبر مريم. التركيز. لا ما تركيز. بمبر مريم رمى مريم رمية، بمبر مريم رمى مريم رمية، بمبر مريم رمى مريم رمية، بمبر مريم رمى مريم رمية. والله يا أخي الحمد لله جاية معاك. والله يا صباح. صباح، طيب ال number 1 منو في عالم الضربات ده؟ فنانة كده تكون نمرة واحد منو؟ تقدر تقوليها؟ فنانة هسه ماسكه الجو. ماسكة الجو كده. بدون مجاملات، انا طبعا كلامي برا. number 1. الضربة. الفنانة في الضربة المسيطرة في السودان منو؟ ناهيك عن علاقتي بها او هسه حاليا علاقتي بها شنو، او زمان كانوا شنو. منو؟ حاليا ماسكه ما مروه الدولية. wow، مروة دولية مسيطرة بنت الازهري. ماسكه ولحد الان ماسكه. مروة دولية. ايوه. مكتسحة تطريب. كل الجونات. تطريب، غنى كبار صغار، اللهم ما فيها كلام. يعني مروة دي لو غنت حقيبة بتخوتها للفنانين أو والله بتنافس؟ اقسم بالله العظيم. تنافس؟ ما عشان يعني انا مروه ولا كده. مش حتنافس مروه، لو قعدت حنجره كده فتحت ما في زول بيقف جنبها. حتى الفنانين الطرب؟ والله حتى فنانين الطرب، ما قلت لك هي فرص. wow، طيب نمرة اثنين منو نقول منو، انت ولا تخطي نفسك نمرة كم انت؟ انا والله ولا حاجة، انا بالنسبة لنفسي انا كده. كيف ولا حاجة انت؟ لا، لا. زولا علمتي ما انا شريك. انا بالنسبة لنفسي الغنى تقولي ولا حاجة كيف؟ انا بالنسبة لنفسي انا ولا حاجة. ما قالوا نكر الجميل ما هو الدستور، صح؟ انا ما قاعد انكر جميل. انا هسه لو سالتني علمك من هو اللي وقف معاك وين بدون خجل بقول منو؟ ما هو ما في حاجة، انا اول حاجة فهيمه. فهيمة عبد فهيمه الله. بابكر، لا لا لا، فهيمه بابكر، الاستاذة صغه، فاطمة الكويت، ياسر بدر، ابو عبيد الجاس. ديل كلهم في مدني هناك؟ الخمسة ديل شفتهم. انا كان بطلع من المدرسة بجري جري بيت ناس فهيمه، اطلع من ناس فهيمه اجري بيت ناس فاطمة الكويت، اجري من فاطمة الكويت امشي للصغه. ما انا اكرم، ما هو حاجة جريتي عيب. المدرسة يعني؟ الله والله كراساتي كان كلها غنى. ما انا اكرم، ما في حاجة غلط. مبالغة طبعا. أيوة، قريتي تخيل. جامعة تميتي التعليم بتاعك؟ كيف، انا قاري علم نفس سيكولوجي. بالله؟ الله، جامعه الاهلية. انت ممكن تنافسي علي بلده في الموضوع ده بالمناسبة. لا لا لا، ما بقدر ابدا. عليك الله ما تدخلني، شفتها في شنو السياسة دي. طبعا انا اول زول ما مرة بحب اعرف السياسة دي. انك انت علمي نفس. طبعا زول سايكولوجي ده معناته زول عنده علاقة بحب الذات وما بعرف بس. الاعصاب. يعني انت مثلا ممكن لو جاك زول عنده مشاكل نفسية تعالجيه؟ عادي. طيب انا بقدر. بعد الحلقة دي هقعد معاك، عندي مشاكل كتير. اكيد، انا قبل ما اقعد معك كده. والله صبوحه، انت طبعا بتسوق عربيتك براك مش؟ الحمد لله، ملكه ما ايجار. عليك ما الله. مأجر عربية. يبقى انا اسست وانجزت، ما زي كبرت جلست مش؟ والله يا اخي اكيد. والله صبوحه يا اخي انا سعدت بك جدا. احنا برنامجنا بس مشكلته زمنه بسيط، okay؟ لو ما بسيط انا كان حوديك بالعربية الفلوك دي لحد وين؟ قلت دردوق ولا شو؟ لا، جبرة جبرة. جبرة، okay، لحد بيتك هناك، okay؟ لكن معلش حننزل هنا، okay؟ لانه أي ناس نزلنا عشان المرور نسوق واحنا ما عربية. لابسين حزام الامان وناس المرور هندير قدامنا. وأنا okay؟ أسوق عربيتي وسايقين بعيد. بدون رخصه، okay؟ بوصلك معي. صبوحه سعدت بك جدا. تسلم. لطيفة يا صبوحة ومسرحة شعرك جيتيني، okay؟ منور مبالغة. زيك طبعا. مدني الجمال، مدني الطبيعة، okay؟ اكيد، كفر يجي وتر. نمشي مدني هناك نعمل حفلة، okay؟ طوال والله. ما ناوي تعمل لك حفلة جماهيرية؟ كيف قدرت ارحب بكم؟ قال لكم انا شغالة عما غريب، ثالث يوم رابع يوم مع نيجيري، شغالة مهرجان في النادي. مبالغة. او طبعا. في الاستاد بتاعنا زي ما بنقول. في الاستاد مش؟ ايوه، انا زنباريه وضربه كله شغال. استنوا الزنباريين والضربات يا اخواننا، مفاجآت ثقيلة، okay؟ صبوحة سعدت بك جدا. امسك الفرشة، سرحي لحظة التسريحة.